السلام عليكم، أهلا وسهلا فيكم في قناتنا قناة كماج. وصفة الحلبة الفلسطينية هي من الوصفات الشهية واللذيذة اللي بنعملها في فصل الشتاء. والحلبة زي ما كلنا بنعرف إلها فوائد كتير للجسم. تابعوا الوصفة للآخر لحتى تشوفوا طريقة تحضيرها. في البداية هون راح نحضر للحلبة. استخدمت أنا هون نص كوب من حبوب الحلبة، راح أنقعهم بمي مغلية. تقريبا حطيت كوب ونص من المي المغلية، راح أنقعهم لمدة ساعتين. بعد الساعتين راح أتخلص من المي النقع وأصفي الحلبة. هلأ في طنجرة على النار راح أحط حبوب الحلبة اللي نقعتها، وضفت لها هون 2 كوب من المي المغلية، وبس تغلى عندي راح أتخلص برضو من المي وأصفي الحلبة عندي. أنا عملت هدول الخطوتين وتخلصت من مية الحلبة لأنه الحلبة فيها مرار، فعشان أتخلص من المرار الموجود في الحلبة عملت هدول الخطوتين. هلأ هاي الخطوة الأخيرة اللي هي بحط مي على تقريبا حطيت 2 كوب، وأول ما تغلى بس غلوتين خلص هلأ بطفي الغاز وبحطها على جنب، بصفي الحلبة وباخد المي وبرضو بحطها على جنب. هلأ هون عندي الحلبة اللي صفيتها، وعندي هون 2 كوب من مية الحلبة. هون عندي 3 أكواب من السميد، نص كوب من السكر، نص كوب من زيت الزيتون، وكوب من الطحين، معلقة كبيرة خميرة، معلقتين كبار سمسم، معلقتين كبار من القزحة. هلأ هون بدي أحضر لعجينة الحلبة. ضفت هون عندي 3 أكواب من السميد، هون استخدمت سميد ناعم، ممكن نستخدم سميد خشن. وضفت برضه الكوب من الطحين، ونص كوب من السكر. هلأ هدول المكونات بحركهم شوي مع بعض. هلأ راح أضيف نص كوب من زيت الزيتون. طبعا الوصفة الأصلية بيستخدموا زيت الزيتون فيها، إذا بتحبوا بتستبدلوها بالزيت النباتي ما في مشكلة. هلأ راح نحركها مع بعض. وهلأ راح أبس السميد عندي بالزيت. هاي الخطوة مهمة عشان تتشرب حبات السميد زيت الزيتون. اللي ما بيعرف شو يعني نبس السميد، يعني نفركه بإيدنا بهاي الطريقة. هيك بيكون شكلهم زي حبات الرمل المبلول. هلأ راح أضيف معلقتين القزحة، ومعلقتين السمسم، ومعلقة الكبيرة من الخميرة. الخميرة هون فورية. وهلأ رح أنزل بحبوب الحلبة اللي جهزتهم. بالنسبة للحلبة ومية الحلبة لازم يكونوا دافيين، يعني لا هم باردين ولا هم ساخنين. إذا كانوا ساخنين رح يقتلوا الخميرة عندي، وإذا كانوا باردين مش رح عندي تتفاعل الخميرة. فلازم تكون المية على الأقل، يعني مية الحلبة تكون دافية. أنا ضفت هون تقريبا كوب وربع من مية الحلبة، ما رح أضيف الكمية كاملة، رح أشوف القوام وبعدين أكمل، لأنه سميد عن سميد طبعا بفرق. راح أحركهم بالطريقة هاي وأعجنهم. هلأ هون شفت أنا احتاجت شوي، هون حطيت تقريبا كمان 3 ملاعق من مية الحلبة. مش لازم تكون العجينة ناشفة، لازم تكون شوي فيها طراوة. وهيك بيكون قوام العجين. يعني أنا تقريبا هون استخدمت بس كوب وربع و3 معالق من المي. هلأ هون بغطيها وبتركها على جنب لحتى تتخمر عندي. تركتها لمدة ساعة. بعد مرور ساعة بيكون هيك شكلها لما اختمرت. في صينية الفرن استخدمت هون ربع كوب من الطحينية، وراح أدهن الصينية فيها. بإمكاننا استبدال الطحينية طبعا بزيت نباتي، ندهنها بزيت نباتي ونرش عليها شوية طحين بصير. بالنسبة عندي لمقاس الصينية اللي استخدمتها، استخدمت صينية مقاس 35 سنتي في 45 سنتي. مقاس الصينية عندي مهم هون، لأنه لازم يكون في تناسب بين كمية العجين اللي أنا استخدمتها وبين حجم الصينية، عشان ما تطلع عندي الحلبة بالآخر كتير خميلة أو كتير رقيقة. هلأ بنزل العجينة
وبفردها على الصينية. استخدمت هون بس غطيت ايدي بشوية زيت وبفردها بهاي الطريقة. بحاول انها تكون من كل الجهات يعني العجينة متساوية. ممكن بدل الزيت نغطي ايدنا بشوية من القطر لما بنفرد العجينة، هذا بيعطي لون وقرشة للحلبة. هلأ ببلش أقطع في الحلبة. يفضل إني أقطعها قبل ما أدخلها الفرن عشان تحتفظ بشكلها. أول إشي بقطعها بخطوط طولية زي ما أنتوا شايفين، والخطوط العرضية بعملها خطوط مائلة بشكل قطري عشان أحصل على الشكل تبع حبات الحلبة. هلأ بدخلها على الفرن بدرجة حرارة 180 من تحت، بخليها تستوي وتتحمر من تحت، وبعديها برفعها على الشواي وبشويها من فوق. هون حبيت أفرجيكم إياها لما هي استوت من تحت، هيك بيكون اللون. طبعا اتنشفت من فوق يعني استوت، وهلأ بحمرها وبكون هيك شكلها. هلأ بحضر للقطر. استخدمت هون 1.5 كوب من المي، ضفت لهم 2 كوب من السكر، وبحب أضيف هون عود قرفة وهو اختياري. أول ما تغلي غلوتين بضيف عندي قطرات من الليمون، وبتركها تغلي غلوتين وخلاص بطفي النار. هلأ هون الحلبة بعد ما بردت عندي برجع بأكد على الخطوط اللي عملتها، وبضيف طبعا القطر وهو سخن. ممكن طبعا أجهز القطر في البداية وخليه يبرد، وأول ما بتطلع صينية الحلبة من الفرن بسقيها بالقطر البارد بصير طبعا. ولازم أتركها شوي دقيقتين لحد ما تتشرب كل القطر أو كمية القطر اللي حطيتها. وهذا هو شكلها بس جهزت. هيك وصفتنا بتكون خلصت. بتمنى انكم تجربوها وتكتبوا لنا بالتعليقات شو رأيكم فيها ومن اي بلد عم بتتابعونا. لا تنسوا دعم القناة باللايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لوصول التنبيهات. وصحتين وألف عافية.